شارك كذلك في مجموعة من المهرجانات المغربية. أعطاه الله هذه الموهبة، نرحب به كثيرا. ديالنا الصغير ان شاء الله اللي كنتمناو له مسيره فنيه. ما سمعت والو. نرحبوا بهذا الممثل، راه فنان كبير، راه عطاه الله واحد الصوت، انتم غتشوفوه. شكرا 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 شكرا. تحية للجمهور الطيب وقول عليا وتحية شكاتل. انا عند خوتي السلاويين وجمعية امير قراق الدانا تشغل على رئيس المقاطعة وتحية للأستاذة فاطمة الزهراء. شكرا. ها هي وزيرة، ها وزيرة الثقافة، شغل على الحرارة جميل. انا كنت فعلا الدوسي والو، ديما ناعسين، ديما عاك الليلة تشدوا حرك لك المجمر وتسلكت على الفرقة الموسيقية كامل. راه تنعس عند فيكوني. تبارك الله المنتخب جميل. راه داك راس لافوكال وبقى عليا سير سير سير. مشيت للسوق لقيت عافية الميدان، البصله طالعه، الدرجة طالع، القرعة طالعه، وين على واحد اللفت عاش ماشي راجل. قال لي سي طلع سروالك. يلا تبارك الله شحال هذيك كنت كدي 100 درهم كتجيب تبارك الله القفه كتشطح، دابا كدي 200 درهم كتجي حتى اللي كتشطح والقفه خاوية. تما ديك الحكومة طالعه سخونة مالا، تعال قولوا لي.